إنما أنا واحد من الناس حتى في التعديل الوزاري الأخير أنا كنت يعني مستعد جدًا إمم. نفسيًا، إن حتى لو المعارضة المصرية اللي أنا باتشرف برضه إن هي يعني أحيانًا تدّيني بعض الملاحظات أو بعض الانتقادات، لو في حد أكفأ أهلًا وسهلًا أنا هاكون سعيد جدًا، إمم. وإن شاء الله الحمد لله أنا كنت يوم 7/5 حاسس إن لو كان في وزير غيري كنت حاسس إن أنا الحمد لله هارجع بيتي وأنا إمم. ضميري مستريح إن أنا خدمت بلدي بأقصى جهد، إمم. بأكبر مجهود، ما كانش عندي مجهود أكبر من كده أعمله. يعني أنا شايف إن هي مسؤولية جديدة إمم. والعمل في هذا التوقيت أنا تحدي، شايفه تحدي تحدي كبير كبير طبعًا. جدًا، فأنا شايف إن أنا اتحطيت في امتحان أصعب من إمم. الامتحان الأول، إمم. وأتمنى إن شاء الله إن أنا إمم. زي ما أعتقد إن بعض إمم. الكثيرين من السادة المواطنين شايفين إن إمم. كان في أداء ما متميز في بعض الملفات لوزير التموين، أتمنى إن ربنا يوفقني إن شاء الله وأكون عند حسن ظنهم فيما هو قادم. إذًا بعد هذه الانتقادات من حقِّك كاملًا أن يعني تشرح لنا كيف أجبت في هذا